راوي ومؤرخ وشاعر. والله يا طويل العمر، العرب يقولون، وأنا ماني على قولهم، أنا دون الشيء ذا، ولكن إن شاء الله عندي وافي إن شاء الله وما عليكم زود. فأنا عندي قصايد، عندي مساجلة بيني أنا ويا شاعر، وعندي قصيدة عن الوقت. هذه قصيدة بيني أنا ويا محمد بن علي بن سويد آل دمنان. أرسل علي، لا ما عليكم زود، أرسل علي قصيدة ويقول: حدثني هواجيسي على مرقب الثملة، تهيطت واللي هاضني راس مشرافي، أبشكي لابن شيبان حالي وبزهم له علشان يوم الشاعر وقرم وسنافي، أباخذ قلم وأوراق ذا الحين واكتب له سلام بغير إعداد من خاطر صافي. ألا يا حمد بزهمك وظني بكل حملة، اتحكم اتفاق الآثار وتصيد الأهدافي، عسى من يدور له ذهيب يذكر له على مشرب في القيض من عقب مصيافي، بكاري عثت في شدها قوم هالهملة، عفاها المخال وهب عقب المطر سافي، دقاق تسوج حبالها قوم هالرملة، وتقود بضماها كل ما جات وعيافي، غدالي ثمان بكار وتشابه الجملة، وتحب الزرج وتهج من ريح لقافي، غدالي ثمان بكار وتشابه الجملة، وتحب الزرج وتهج من ريح لقافي، غفال بغير وسوء، واللي يتوصف له مغاتير من هاللي على الصوت ميلافي، على كل وردة تعد بنجي ندور له ذيب تعلق طرش زمات الأسلافي، أنا صبي عيني جاب شطره وراقم له وغزير الدموع تزوع، والقلب مش عافي حنيني حنين اللي على الغيط ترزم له مع زير جدود صاح راعيه ولافي، يلح قلبي لحجن مع العبلة مردف وحفيات وعطاش وضعافي، سبايب ولي فنسار يخوك في خمله يخون العهد بوار، بالقول ما يافي بحد الحديد يحز قلبي ويلجم له يحزه بحد سلنق، وتسن بغلافي أنا حالف والله بالدين واقسم له مع 99 و2000 حلافي، على ما تمنى كان ودي مع شمله وتفرق لنا وجع عذاب على وافي. الله الله هذه قصيدة الدمنان. اي نعم، ردك يا حمد. بعلمك ما بعد تمت. نعم. نعم، أنا حالف بالدين والله واقسم له مع 99 و2000 حلافي، على ما تمنى كان ودي مع شمله وتفرق لنا جاء عذاب على وافي، عسى من ترجى صاحبه عاد يقسم له بين الرجاء والياس واللي بنا كافي، سقادة برق نوم من القبلة على ضوح برقه في الدجانة وهردافي وتقرع شنوني، يا حمد كانها الصمله وعفت الهماج، وودي مشرب صافي ريال قديم وارده بار بالعملة ولا يقضي الحاجات صرفه بلانصافي، الا يا حمد ودي توصي وترسل له ومسموح هذا اللي عليكم من القافي. هذه قصيدة محمد بن علي بن سويد آل دمنان. فأنا أقول عمر السامعين الطول، أنا في رجلي ينظر، أنا في رجلي بالدجا ينظر النملة على الدرجة السوداء ولا هي بتنشافي، عظيم الجلال مكون الكائنات بملة، وشديد العقاب وللمخاليق روافي، ألا يندي بها جرف القلم ومله، وخلك على كتب الملاحيظ وقافي، جواب انت عنا لي علينا نقدم له الترحيب من كل الأطرافي، لفاني جوابك يا محمد وبنضم له، أبنضم جوابي وارسله وصل أجرافي، أنا لرفيق يشكي الحال بفزع له ويلزم علي الروح إسعافي، إن كان الفزع بحكاء بدعنا وبنضم له، أبيات على المطلوب جزلات وانضافي، أبيات على كيف اللواعيب ترسم له، من أقصى ضمير يجذب القاف من قافي، وإن كان الفزع برجال والصدق والصملة، في حالي ومالي حاضره مالها كافي، وبشوف من حاله بحالي وبندب له ثقيل وثقالا وفي اللازم خفافي، وإن كان الفزع من غير ضحكات وسهلة خذينا من الميسور ما سد ويكافي، ترى من تخبرته لزوم بتغرم له، وذي عادة بين العرب رد الأسلافي، ترى من تعلمته لزوم تعلم له، يجي خاطرك برحن ولك خاطره صافي، وترى من شبر لك يا محمد بتذرع له، وترى من عطاني غترته ياخذ الحافي، وترى كل زرع قد بذرة يجي حمله، ينقص بنقصه ونوفى يعتبر وافي، ألا يا محمد حسبت الذود بالجملة، ثمانا عددها بينات بلو صافي، ذهيب غفال سج في غبة الهمله، وترى الهمله تشين طبع كل ميلافي، الرجال اهمل الذهيب. نعم. عشان طبعها. ألا يا محمد حسبت الذود بالجملة، ثمانا عددها بينات بلو صافي، ذهيب غفال سج في غبة الهملة، وترى الهملة تتشين طبع كل ميلافي، وكل حريص ما يضيع خيار بله، يعرف الطياب ولو عجفات وصخافي، أنا في لزومه فسري الليل وجه همله، أبقضي لزوم اللي يتمثل وغنافي، يراك باللي ما يدانيه يكتمله، اقزوزه اثنين في تقاويله خلافي، 30 جمس واردات بذا العملة، وفيها سواويق مناعير واشرافي، تدور ذهيبك يا محمد وتنهجله، ولزوم علاها يا محمد بالصلافي، تدور من الجافي جنوبا إلى الدجلة، وتنشد على الرملة من الحيض للجافي، وتنشد على المشرق وتنشد على القبلة، وتنشد على اللي من بلاويه متعافي، ذهيب ثع شده. وشي سايق حبلة، وشي ينجف الوقفة وشافيه نشافي. ألا يا مدويره علينا بها عجله، علشان ياخذ ما بغى منه ويافي. إلي ذهيب محمد ثم يسلم له، يسلم له اللي حط دمعات هذرافي. يسلم ذهيب محمد وقد هو افهم له، وعينه تشوف الشوف من بين لحفافي، وعينه تشوف ركابهم ناشع زمله لين الخبر يرخص ولا يجحد الخافي. ربه يشوف اللي من الناس يرغب له على قد رغبة خاطره، عرضها ضافي الرب اللي تمره تناسب له، ويصبح من الضيقات باري ومتعافي. أنا ما دريت ايش المداريق تدرج له، اخاف الهدف عكس والامثال زيافي. ترى من نقل له منقل ما خذ حمله، اخاف ان يصيده من الصواديف صدافي. سلامتكم. صح لسانك، بيض الله وجهك ووجه الشاعر.